كنت غادي بالطوموبيل شاد الطريق وكانت الظلمة بزاف. واحد شوية هما بانوا لي الناس في الطريق، ما عرفتش شحال من واحد بالضبط. ومني قربت حداهم بانوا لي جوج عيالات ودري صغير، وديك بلاصة خاوية ما فيها لا ديور لا والو، وكاينه الظلمة لدرجة ما كيبان لك والو. انا في ديك الوقيته فكرت باللي هاد الناس محنسرين تحنسروا هنايا، وما سولتش راسي كيفاش توصلوا هنايا. المهم انا قلت وقيلا غير محنسرين. اللحظة اللي وقفت وانا لمحت الدري صغير كيضحك، وكانت الضحكة ديالو خاسرة، فمو محلول حتى لودنيه. انا صحاب لي غير الضو، عاود تحققت فيه كيبان ليا هو هذاك عادي، صحاب لي غير تخيلت. وانا ننزل الجاج تاع الطوموبيل سولتهم قلت لهم مالكم ياك لاباس؟ وهي تجاوبني واحد المراة قالت لي غير واحلين هنايا بغينا شي واحد يركبنا. وانا نسولها قلت لها منين جيتو؟ وهي تنعت لي في الخلا قالت لي الدوار ديالنا كاين هنايا. وانا ما عارفش واش كاين شي دوار تما ولا لا، حيت انا ماشي ولد الداخلة. قلت لها فهمت. وهي تقول لي واش تقدر توصلنا؟ قلت لها واخا. فين غادي؟ قالت لي غير هنا لقدام. قلت لها واخا. حلت لهم الباب ديال الطوموبيل اللور، هما يطلعوا بثلاثة، طلعوا ريحوا، وقلت لهم ديروا الصمته. صافي وانا نتحرك شدينا الطريق. واحد شوية وانا تلفت المراية، كيف تلفت هو يبان ليا. المهم رجعوا شوية بالقصة اللور. انا سميتي خالد، ولد مدينة العيون، وخدام في الداخلة. في الوقت اللي طرا ليا فيه هادشي كنت رجعت مدينة العيون، بغيت نقاد شي وراق ديال الخدمة. رجعت للدار قاديتهم، وبالخف شديت الطريق باش نرجع للداخلة، حيت كان خاصني نخدم النهار الاخر. صافي تميت راجع وطاحت عليا الظلمة، هاد الظلمة بزاف، وانا كان خاصني ضروري نرجع قبل الصباح. المهم بقيت غادي 190 شاد الطريق، وكيف ما قلت لكم قبل ما نوصل للداخلة تلاقيت بهذوك الناس وركبتهم. من وراش دينا الطريق واحد شوية وانا تلفت المراية، حتى كيبان لي داك الدري كيضحك نفس الضحكة، وكانت الضحكة ماشي ديال بني ادم، كان فمو كبير ومحلول. عاود شد قدامي وانا نعاود نتلفت المراية، هو يبان لي هو هذاك كاع ما كيشوف فيا. المهم انا صاحبي غير كنت خايل. واحد شوية وانا نهضر مع ديك المرة اللي هضرت معايا، قلت لها فين غادي؟ قالت لي غير هنا قدام واحد شوية. قلت لها غير قريب؟ قالت لي غير قريب. بقينا غاديين واحد المدة وانا نعاود نسولها نفس السؤال، قلت لها فين؟ قالت لي غير هنا، غير هنا قريب. المهم انا مبقيتش عارف هاد قريب فين كاينه، كل شوية كنسولها كتقول لي غير هنا ما بقى والو. واحد شوية حسيت واحد الاحساس من وراي في شي شكل، هزيت عيني تلفت المراية، حتى كيبانوا لي بثلاثة فوامهم محلولين بحال هكا. انا تخلعت على الجهد، وانا تلفت ليهم كيبانوا لي هما هذوك. عاود شد قدامي بقيت غادي واحد شوية، عاود حسيت نفس الاحساس، تلفت في المراية كيبانوا لي بثلاثة دايرين بحال هكا، فوامهم كبار وكيضحكوا وحاضيني. انا تخلعت ما بقيتش قادر نتلفت، بقيت غادي وحاضيهم في المراية، هما حاضيني وكيضحكوا. وانا نعاود نسول هذيك المرة قلت لها واش قربنا؟ قالت لي قربنا مبقى والو. واحد شوية وهي تقول لي صافي غير هنا. وانا نوقف، كان في ديك بلاصة واحد الطريق انا ما عرفتش فين داخله، وهي تقول لي واش تقدر توصلنا حتى للدار الله يحفظك؟ انا كنت مخلوع هذيك الساعة، قلت لها لا خاصني نمشي. قالت لي عافاك غير وصلنا. بقات كتطلب فيا كتطلب، واحد شوية وانا نقول لها واخا. انا بغيت غنزرب نتفك منهم حيت ما بقيتش مرتاح. هما مريحين ورايا ما عرفتش امتى غادي يديروا لي شي حاجة خايبة، عدت غير مخلوع. قلت له واخا، ومشينا دخلنا مع ديك الدخلة وبقينا غادي. كنقول واش قربنا؟ قلت لي غير شوية. بقينا غادي لمدة شي 35 دقيقة، كعني مسافة كبيرة. واحد شوية وانا نقول له واش هنا؟ ما جاوبتنيش. كنشوف في المراية ما كيبان لي حتى واحد راكب ورايا. وقفت الطوموبيل، تلفت ورايا، ما كاين حتى واحد. انا تخلعت عاد الجهد وما عرفتش راسي فين كاين انا بالضبط. وانا نقلب الدورة وتميت غادي راجع، ضربت واحد المسافة حتى واحد شوية كنسمع شي واحد كيهضر معايا، وكان الصوت ديال ديك المراة كتقول لي واخويا علاش درتي، علاش، راه قربنا نوصلو. انا ديك الوقيته قلبي تزعزع من بلاصتو لدرجة هزيت رجلي على l'embrayage وعلى ال vitesse وهي تسكت الطوموبيل في الطريق. تلفت ورايا وانا نشوفهم راكبين بثلاثة. بدات كتهضر معايا كتقول لي واخويا علاش قلبتي الدورة، حنا كنا قريب نوصلو. انا مبقيت عارف ما نقول لدرجة الهضرة مبقاتش بغات تخرج ليا. واحد شوية تحط عليا ايدها، قالت لي واخويا كيف حطت عليا ايدها وانا ننقز. دخلات بعدت منها، قالت لي مالك اخويا مخلوع. وانا نقول لها نزلي اختي نزلي، انا زربان باقي غادي خدام. قالت لي غادي توصلنا، علاش دابا قلبتي الهضرة، علاش دابا قلبتي وجهك؟ قلت لها لا ما قلبتش وجهي، قبيلة كنهضر معاكم ما كنلقاكمش. قالت لي لا راه كنا غير ما شتيناش. قلت لها لا ما كنتوش. وقفت الطوموبيل وتلفت كنهضر معاكم ما كاينينش. عاد بدا داك الدر كيضحك وكان فمو محلول على الجهد. انا تخلعت، رجليا بداو كيترعدوا، بديت كنتفتف في الهضرة. وداك المرة الثانية هزت ايدها وهي تضرب داك الدري، قالت لي على الحمار، قلت لك ما تضحكش هنايا ما تضحكش. هو يسكت. المهم ديك الساعة داك الضحكة ديال الدري اللي شتا كانت بصح ماشي كنت خايل، يعني هادشي ماشي normal. ديك الساعة تخلعت، بغيت غنسلك راسي نخرج من هاد الحريره، من هاد المعمعة. بقيت كنفكر شنو غادي ندير. واحد شوية وانا تلفت الباب تاع الطوموبيل اللي حدايا، بديت كنفكر نهرب. بقيت ملافت. واحد شوية وانا نسمع الصوت ديال ديك المراة حدايا. كيف تلفت وانا نلقاها مريحه في البلاصة اللي حدايا ماشي اللور، ما عرفتش كيفاش حتى جات تما. قالت لي واخويا واش كتفكر تهرب ولا شنو، حنا ما غادي نديرو لك والو غا وصلنا. داك الساعة ما بقى عندي ما ندير، خدمت الطوموبيل قلبت الدورة وتميت غادي فين بغاوني نديهم. بقيت غادي شاد الطريق غادي، ما بقيت كنسولهم ما والو، وحتى ما بقاو غاديين وما كيهضروا ما والو. ضربت الطريق طويلة والو ما بقاوش يهضروا. صافي انا عيد هذيك الساعة وانا نبدا نهضر معاهم وما جاوبتنيش المراة، عاد جاوبني الدري. راح اللي شد في المرايا هو بلي الدري كيضحك وفمو محلول وما حدا حتى واحد، كاين غير بوحدو. وقف الطوموبيل وانا نتلفت ليه، قلت لي فين مشاو هذوك كانوا مريحين حداك؟ قالوا لي مشاو غير هنا هما يجوا. قلت لي كيفاش غادي يجوا، حنا غاديين بالطوموبيل، فين مشاو هما، واش نقزوا؟ قال لي لا هما يجوا. المهم ديك الساعة ما عرفت ما ندير وانا نزل من الطوموبيل. نزلت حليت باب اللور وانا نشد في ديك الدري، جريته لحتو تما في الخلا، لحتو وانا نطلع بالخاف. خدمت الطوموبيل قلبت الدورة وانا نعلق، شديت الطريق. واحد شوية وانا نسمع الهضرة، سمعت الهضرة ديال ديك المراة. كنشوف في المراية كتبان ليا، كيبانو لي ديك العيالات بجوج راكبين اللور والدري ما كاينش، ويتسولني هذاك اللي ضرب الدري. ديك الثانية قالت لي يا خويا فين هو ولدي؟ قلت لها ما عرفتش. قالت لي كيفاش ما عرفتيش، حنا خليناه هنايا. قلت لها نتوما فين مشيتو بعدا؟ وما جاوبتنيش وعاودت تسولاتني. قالت لي يا خويا فين هو ولدي، ياك ما درتي لي شي حاجة خايبة؟ قلت لها لا ما شفتوش. قالت لي علاش كتكذب؟ قلت لها لا ما كذبتش. المهم بقيت غادي وكنهضر معاها وكنشوف في المراية، وحيت مخلوع حاضي المراية كتر من الطريق. عاد واحد شوية وانا نضرب شي واحد، ضربت شي واحد بالطوموبيل، الطوموبيل تهزت وتحطت. بديت كنطل قدامي بان لي حتى واحد. واحد شوية وما يخرجوا دوك العيالات من الطوموبيل بغا يشوفوا شنو طرا. كيف خرجوا هما بداو كيغوتوا بحال كيبكوا. انا حليت الباب بالخف خرجت طليت، هو بان لي داك الدري اللي لحتو ليا في الخلا هو اللي لقيتو هنايا وضربته بالطوموبيل. كان طايح والدم ديالو خارج. بدات ديك المراة كتغوت بحال جهلات. ويتلفت لي المراة الاخرى قالت لي شنو درتي دابا، واش قتلتيه ولا شنو؟ انا بقيت ساكت، قلت لها لا راه ما شفتوش ما شفتوش. انا عاد كنت رعد، عاد كنت تفتف في الهضرة. واحد شوية داك الدري حل عينيه، هو يضحك داك الضحكة الخايبة، داك الضحكة الخامجه، فمو تحلو تلودني، بدا كيضحك. هو يقول لي مرا لا حنا في الطريق، خليني غير بوحدي. تلفتات لي ديك المراة قالت لي لحتي وكتكذب علينا ياك، ودابا ضربتيه. وبدا كيكح، بدا كيكح الدم بحال كيطبوها عليهم، كيدير بحال اللي غادي يموت. ويتقرب حتى ديك المراة وهي تضربني، ضربتني بايدها، ضربتني بحال ضربتيني بشي باله. طحت كنحس بالفك ديالي عواج عواج ولا تهرس. بقيت شاد فكي وكنغوت كنغوت. جات وقفت حدايا وبدات كتشتف عليا برجلها، وكانوا رجلي قاصحين بزاف. بقات كتشتف عليا واحد شوية وهي تجي الاخرى حتى هي بدات كتشتف عليا كتشتف. من وراها وين داك الدري ناض صح سلام، ناض بدا كيضحك، حل فمو تلودني. واحد شوية بدا كيعض فيا، كيعض ليا في ايديا، كيعض على الجهد، ماشي كيقطع ليا لحمه ولا شي حاجة، غير عضان عادي، ولكن كان قاصح بزاف. كنحس بكل عضه كتوصل ليا حتى لعظمي. بقيت كنغوت كنغوت، تكرفسو عليا، تعداو عليا. بديت كنطلب فيهم كنقول لهم الله يرحم باكم، الله يرحم الوالدين، غير بعدوا مني. انا ما كنتش باللوحه وبالعاني، انا تخلعت، نتوما اللي كتغبروا. هما بقاو كيشتفوا عليا وما كيهضروش معايا، داك دقوني داك تاع الجهد. بديت كنغوت كنغوت ووالو. واحد شوية وانا نغيب داتني النعسه، بقيت ناعس. واحد شوية كنحس بالحرارة، كنحس بلحمي كيتشوط. كيف حليت عيني ويتبان لي الشمس، الشمس طالعه وقاسحه. بغيت نوقف كنت مدقدق ما قدرتش نوقف. بغيت نحيد غير من الشمس، تميت غادي غادي غير كنحبو بحال الدري الصغير، حيت كنت مدقدق بزاف. وصلت تحت من الشجرة، جبت ال portable ديالي كتبان لي الجاجه مهرسه. شفت شحال في الساعة، بانت لي 12. جبت الكاميرا بنشوف فيها وجهي، بديت كنشوف في وجهي، كبان لي وجهي كاع زرق، لحمي كاع زرق، وهاكا العصا ديال بصح، لدرجة ما كنقدرش نتحرك. والطوموبيل محلولة وانا ما عرفش راسي فين كاين. واحد شوية وانا نعيط لواحد الدري صاحبي خدام معايا في الداخلة. هضرت معاه وعاودت لي داكشي اللي طرا ليا، هو يتخلع. هو الدري ساكن انا وياه في نفس الدار. هو جا عندي هذيك الساعة، جا كيقلب عليا، كيقلب عليا بال GPS. المهم لقاني وداني direct للسبيطار، وخلينا الطوموبيل غير تما. قال لي حتى نرجع لها، قلت لي واخا. مشيت للسبيطار بقيت ناعس تما واحد المدة، عظامي كاع مهرسين كاع مسخسخ. واللي كيسولني في السبيطار كيقول لي مالك، كنعاود ليه داكشي ما كطيقنيش، حتى واحد ما طيقني. ولكن الدراري صحابي طيقني حيت عارفني ما كنكذب ما والو. وكانت هذه النهاية ديال القصة ديالي. la famille ديالي كانت هذه النهاية ديال القصة. والصوت ديالي مشدود شوية اليوم، يقدر حيت الوقت بردات عاوتاني مع الشتا. ما تنسوش like بحال ديما، و partage مع الدراري صحابكم. وبالنسبة للناس الجداد مرحبا بكم، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا معكم الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، ونتشوفوا في قصة جديدة إن شاء الله.